سيراميد. طبعا هنا ده المكثف أو الكوليستر. تايمر. الزراير. البنزين خاص بالمية، منسوب مية في الغسالة. هنا في لوك الباب، هنا في ترمبة المية، وصلة الترموستات بتقيس الحرارة، وصلة السخان. طبعا قلنا السيراميك، نفك الموتور، موتور 5 طرف. ان شاء الله نجمع كده ونجرب ان شاء الله مع بعض. طبعا زي ما احنا قلنا غسالة GMC.